Donc, dans cette séance, on va voir comment créer une liste view personnalisée, une liste view de telle sorte que chaque élément contient plusieurs vues. Par exemple, faire l'exemple ديالنا نخدموا على هذا l'exemple. عندنا كل élément fait image view وchaque image view pour chaque élément عندنا واحد l'image différente. ماشي بحال l'exemple اللي شفنا مرة أخرى. وعنده deux textes view. Donc, كاين deux méthodes. Donc, soit on utilise simple adapter, la classe simple adapter, ou bien on doit créer notre propre adapter. La méthode la plus utilisée est la création de simple adapter, plutôt la création de notre propre adapter qui va être hérité de la classe base adapter. Et faire de la séance, on va voir comment créer une liste view en utilisant simple adapter. Donc la classe simple adapter. غنخدموا على هذا ليكزامبل وابري نتوما شنو غادي تعدلوا في هذاك البروجي اللي كنخدموا عليه. غادي تكريو اون انترفاس بحال انترفاس نقدروا نسميوها منيو منيو. ما غاديش يكون فيها ان منيو، مي غادي يكون فيها لونسومبل لي زيليمون اللي غيكونوا عندنا في الابليكاسيون. غيكون عندنا هنا واحد ليكون وهنا جروب. عندي ايكون ثانيه وحداها باغ اكزومبل موديول، ايكون ثالثه افيكتاسيون، ايكون ليليمون 4 فيها واحد ليكون بلس غيكون عندنا التكست مكتوبه فيه اكوي باش ديني ديك لانترفاس داكوي اللي عملناها. ونزيدو نقدروا نزيدو واحد اليمون واحد اخر اللي يكون فيه دي كونيكسيون، يعني اذا بغيتي تاريتي لابليكاسيون ديالك. دونك هذا اللي خصكم تعدلوا نتوما من بعد ما نساليو لا سيونس، ولكن ليكزامبل اللي غنخدم معكم هو هذا. دونك هنا لافيشاج ديال لونسومبل دي لوجيسيال ديال مايكروسوفت اوفيس. اول حاجه قلنا pour une liste view on doit créer l'activité اللي غتكون فيها liste view. هادشي اللي شفنا مره اخرى لي ميم زيتاب، نفس لي زيتاب اللي عملنا في لوطر تي بي هما اللي غادي نعملوهم هنا. نكري activité انا غادي نسميها تيست simple adapter. كتسمعوني ياك؟ تبع معايا. السيد الله يعاونكم. امين. سي الحداد بخير. هنا لاكتيفيتي اللي عملناها ها هي سميناها قلنا تيست سيمبل ادابتر. من نتوما بالنسبه لكم غتسميوها مثلا منيو اكتيفيتي ولا هذه اللي غادي نعمل فيها الليست فيو ديالي. فوالا نعطيها لايدي غير ليست فيو باغ اكزومبل. دونك ليطاب الثانيه شنو هي اللي عملنا في تابي اخر؟ كرينا في الاول شنو؟ في الاول ليست فيو ياك؟ موراها كنتسنى شي واحد يجاوبني. لاياوت اللي غيكون فيه بوغ شاك اليمون شنو غادي نعملو فيه. هنا ضروري خصني نكري لاياوت ديالي لان كل ليليمون عندي فيه واحد ديزاين ماشي بحال ليليمون اللي كاين ديجا في الاس دي كا. دونك غنجي لاياوت نيو لاياوت ريسورس فايل نسميه اليمون 2 باغ اكزومبل. هذا شاك اليمون عندي فيه ايماج فيو. هنا تكست هنا تكست. شنو غادي نعمل في هاد الاليمون؟ شمن لايوت من الاحسن؟ شمن لايوت نعمل؟ جو بريفير ياك لينيار لايوت حيت عندي دي دوني عندي هنا راه اوريزونتال
عندي ايماج حداها هادي، وهاديش عندها كيفاش غتكون لايوت اخر اللي هو فيرتيكال. دو لايوت. دونك لا بلو سامبل انني نعملو بلينير لايوت. هنا من ايماج فيو فوالا تاع اون تاي باش ما تجيش كبيره في 40 ولا 40 فوالا. هنا ايماج فيو ديرها لايدي حيت غادي نحتاجو في الكود باش نافيكتيرو لي زاليمون. وقلنا غنعملو موراها لينير لايوت اللي هي غتكون فيرتيكال. تاخد ماتش بارنت، تاخد وراب كونتنت باردون، اورينتاسيون فيرتيكال. نقدر نعطيها حتى هنا ماتش بارنت لا هو وراب كونتنت. هاد لينيا لايوت غادي يكون عندي فيها تكست فيو الاولاني، غيكون فيه لو نون ديال لوجيسيال ومن تحت ديسكريبسيون ديالو. سميها لوجيسيال من تحت غادي نكتب فيه غير ان تكست غير باش يبان لي، باش نقدر نعطيه ستيل بحال اللي عندنا مكتوب، غير باش تنعاودو ستيل وغنمسح التكست. داكوغ. هنا ليماج ها هي، هادو هما نعطي واحد شويه ديال المارجين ليفت. ياك نعطيهم بالنسبه لهنا التكست ديال الثاني كبير من هذاك الاولاني، ياك عنده التكست لاطاي ديالو كبيره، لاطاي ديالو كبيره. هذا عندنا ديجا هاد لاطاي ديكلاري دابا مزيان، ياك كيبانو بحال اللي عندنا هنايا. نقدر هادي نعطيها كولور باغ اكزومبل، اون كولور بارمي لي كولور اللي عندنا في الفيشي. فوالا كرينا ليليمون. دابا خصنا نمشيو لا كلاس جافا ديالنا. غنديكلاري ليست فيو اسوسيها ليليمون ليست فيو اللي كاينه في اللايوت. قبل ما نحدد لا سورس دو دوني خصني نشوف هاد السيمبل ادابتر شنو كياخذ كوم سورس دو دوني، شنو نقدر نعطيه. ديكلاري سيمبل ادابتر ها ديكال نيو سيمبل ادابتر ونشوفوا الكونستركتور ديالو. هنا عنده كونستركتور واحد، دونك الاولاني سي لو كونتكست، الثاني اذا لاحظتوا تما ليست ياك. وشنو في وسط ديك لا ليست؟ اكستنت ماب، يعني اون كوليكسيون دو تيب ماب، بحال ليكزومبل ديال هاش ماب. هاد لي تيب دو كوليكسيون حنا شنو كنعرفوا عليهم؟ كنعرفوا عندهم شاك اليمون منهم عندها لا كلي ولا فالور.
بحال هذيك الاكسترا ملي كانوا بوت اكسترا كنعطيوها لا كلي ولا فالور بحال البندل. دونك هنا الهاش لي تيب اللي كيغيتيو من الماب بحال اكزومبل الهاش ماب كنعطيها لا كلي هي لو نون ديال ليليمون لاي دي ديالو ولا فالور ديالو. دونك الاسم ديالو غادي يكون سترينغ ولا فالور دو نيمبورط كيل تيب. هذه هي الداتا، هذه لا سورس دو دوني. دونك لا سورس دوني خصها تكون اون ليست ديال اكستند ماب بحال اكزومبل الهاش ماب. علاش هنا نقولوا علاش؟ دونك هنايا لاياوت ريسورس يعني هذاك ليليمون اللي عملت لاياوت ليليمون اللي عملت، وهنا عندي دو طابلو، البروميير ديال لي شين دو كاركتير والثاني ديال الانت. هنا عندي فروم، هنا عندي تو. معنى ديالها شنو؟ هذا غنبدا بهذا، هاد اروباس اي دي ريسورس، هاد الطابلو ديال الانت شنو غيكون فيه؟ لي زايدي ديال لي زيليمون اللي غادي نكتب فيهم. بحال اكزومبل هنايا فيه غنكتبو حنايا غنكتبو في ليماج فيو، في التكست فيو الاولاني والتكست فيو الثاني، خصني لي زايدين ديالهم. دونك هاد الطابلو غيكون عامر بلي زايدي ديالهم تو، لان فيه غيتكتب لي دوني غيمشيو من لا سورس دو دوني غيتكتبوا فيه. هنا فروم ان طابلو دو سترينغ شنو كنعطيوه؟ كنعطيوه هاد سترينغ اللي مكتوب هنايا، هاد الهاش ماب اولا هاد الاوبج هاد الكوليكسيون ماب اللي عندنا قلنا شاك اليمون منا عندها لا كلي ولا فالور. هاد لونسومبل ديال كلي غناخد نشوفوا عندنا ليكزامبل اللي عندنا هنا. غنرجع عندك ليليمون ولا يبان هنا حسن. علاش une collection فوسط منها كوليكسيون؟ طرحت راه كوليكسيون فوسط منها كوليكسيون. اون ليست سي اون كوليكسيون. الليست شنو غتريبريزونتي هاد لونسومبل دي زيليمون اللي كاينين في لا ليست هادو كاملين. هذا علاش عملنا ليست. دابا بوغ شاك اليمون من لا ليست ملي كنحل ديك السين ديال انفيريور سوبيريور، ملي كنحل لا ليست بوغ شاك اليمون شنو عندي؟ ما عنديش شي دوني وحده، عندي اون كوليكسيون وحده اخرى، عندي ان انسومبل دو دوني. هذا علاش خصني اون كوليكسيون فوسط ديك لا كوليكسيون. وعلاش هاش ماب ماشي اراي ليست؟ ماشي علاش ماب؟ حيت هنا هذاك لو نو هذاك لي فوالا لا كلي ولا فالور. علاش؟ حيت حنا لا كلي فين غنحتاجوه باش اذا عطينا هاد ليماج فيو واحد لا كلي هو نفسه خصنا نسميوه هنا، هو نفسه خصنا نسميوه هنا، وخصنا نفسه خصنا نسميوه هنا. خصني كلي واحد باش من بعد ملي نعطي في الكونستركتور ديك لا كوليكسيون ونعطيه لا كلي ونعطيه لا فالور راه غتبدل من لين ولكن لا كلي غيبقى اونيك. ملي غنسمي هاد لا كلي اي ام جي باغ اكزومبل، هو فيما كانت في كل لين كيجبر لي ام جي كيعطي هذيك الدوني، كيجبر لي ام جي كيعطي هذيك الدوني. دونك هذاك لاتريبي اللي سميها ولا غنسميها انا لو نون دو لوجيسيال، واحد لاكري مسمي نون لوجيسيال باغ اكزومبل مشروكه نون لوجيسيال. دونك هو بوغ شاك اليمون غيجي غيهز ديك لا فالور دو نون لوجيسيال غينزلها لي في هاد التكست فيو هذا اللي سميتو انا لوجيسيال، في هاد التكست فيو هذا. نشوفوا ليكزامبل عاد تبان لكم اكثر. نشوفوا الكود. قلنا عندي هاش ماب ديال ليست ديال هاش ماب. لي ليست غنستعمل الاراي ليست باسكو حنا عارفين علاش ما كنستعملوش ليست. الاراي ليست راه كتغيريتي من ليست. اي ليست ديال الهاش ماب. فوالا ها هو ماب عندي هاش ماب لا كلي ولا فالور. لا كلي كيعطي هما قالوا لنا لا كلي غيكون دو تيب سترينغ ولا فالور دو واحد التيب. دونك انا بويسك هاد الهاش ماب غيكون فيها تكست سترينغ وغيكون فيها الايماج اللي غنجيبها من دراوابل. حنا في هاد ليكزومبل اللي غنجيبوها من دراوابل غتكون انت. دونك نقدر نكاستي كلشي سترينغ. دونك كنعطيها تيب واحد هنايا. احسن نعطي سترينغ من غير اذا كانوا مثلا كاملين انت ولا كاملين فلوت. اذا كانوا عندهم دي تيب ديفيرون لان كاملين نقدر ندوزهم فاسيلمون سترينغ. هي لا ليست ديالي نيو الراي ليست ديال هاش ماب ديال فوالا. نشوفوا واش غدوز هكذا بلا ما نعاود نكتب الهاش ماب هنا. وفاق التيست نشوفوا واش غيقبل لي هكذا. اي انستونسيا دابا عندي هاد لا ليست قلنا هي هاد لونسومبل كامل. دابا كل اليمون راه هو هاش ماب عنده ثلاثه. انا اجوتي فيه ثلاثه الحاجات. ديكلاريوه دابا نديكلاري اليمون الاولاني.
حنا دابا لي دوني غنعملوهم فيكس. مي ملي غيكون عندي اون ليست اللي هي واجده ولا هذا، خصنا نعملو عليها بوكل ونعمروها في هاد الاررايز الهاش ماب. اذا بغينا نستعملو سيمبل ادابتر، سينو راه غنستعملو ادابتر ديالنا ما حيصه لي ماشي. دابا غنستعمل سيمبل ادابتر، غنعمل بوكل على لا ليست مثلا ديال لي موديول، غنعمل بوكل على لا ليست ديال لي موديول. بوغ شاك اليمون غادي نكري هاش ماب، وغنبقى ناجوتي فيها نيميرو دو الموديول، لا ماس اورير و لي بلي الموديول بوغ شاك موديول، وناجوتي ديك الهاش ماب في ديك الليست وحنا ماشيين. غنكري ليليمون قلنا التيب ديالو هو هذا، هو هاش ماب ديال سترينغ. فوالا هاد الماب، هاد الهاش ماب كيفاش كنانسيريو فيه؟ ما كنعملوش بوان سي بوان بوت، كنعطيوها لا كلي ولا فوالا بوان بوت اول اذا كان بزاف. از امتي اذا بغينا نتيستيو واش خاويه، كاينه بزاف. بوان بوت ريبليس، كاين ريبليس اول بوت، غنعطيها لا كلي. هاد لا كلي مهم، هو اللي من بعد كياخد منه لا فالور باش كينزلها لي في لي تكست فيو ولا في لي فيو اللي عندي. دونك انا غنسمي الاولاني باغ اكزومبل نو ديال لوجيسيال، سميه نو. غادي نعمل لا فالور ديالها، مي غيجيب لي لو نو انا سوا من اون ليست ولا دابا غنكتبهم اون كلير. في التيست ديالنا نكتبهم اون كلير. شنو عندي مكتوبه هنايا؟ عندي وورد map point put. ثاني c'est une description، اسمها description. فوالا اللي هي شنو عندي؟ éditeur de texte. الثالث اللي هي ليكون. انا عندي دي زيكون هنايا، لو بغيتو نصيفطو لكم حتى هما غنهزهم. عندي الوورد، غنحتاج الاكسل و اوتلوك والباوربوينت والوورد والاكسس. جو بونس هادو اللي غادي نحتاج. غادي نكوبيهم، غادي ننزلهم في دراوابل. فوالا ننزلهم في الفي 24. سينو اذا كانت اي تحلتها في اون فيرسيون قديمه نزلو حتى في دوسي اخر. غادي نجي غنعمل ماب بوين بوت ايماج، مثلا ايماج لا فالور ديالها هي ار بوين دراوابل بوين وورد. غير شنو هادي اونتي وانا خصني سترينغ. اش ما بدي سترينغ غنكاستيها سترينغ بوين فاليو اوف ولا بوين بار. لا بوين بار كاين في نيت بينس في جافا، دونك هنا في سي شارب بلوتو في الاندرويد سي بوين فاليو اوف. بوين فاليو اوف كنقرا منها لا فالور ديالها. دونك كرييت دابا لوبجي الاولاني، عملت بوين بوت لان عندي ثلاثه ديال لي دوني. كرييت لوبجي الاولاني، اذا كانوا عندي بزاف غادي نكمل. دونك هاد لوبجي خصني ناجوتيه في ديك لا ليست lst.add هذاك الماب. دابا بوغ ليليمون الثاني نفس الطريقه. دابا حنا كنكتبوا لي دوني دون مانيير ستاتيك، نكتب لي دوني دون مانيير ستاتيك. عليها غادي نعاودو نفس لوبجي، نعاود نانستونسيه نكتب فيه. غير ما ننساش هاد لي كلي خصني نسميهم. سميتو هنا نون في ليليمون الاولاني، خصني نسميه نون في ليليمون الثاني. خصني نسميهم بنفس الاسم، نبدل لهم لي فالور مي بنفس الاسم. اكسل هنا غيكون عندي باوربوينت لوجيسيال دو بريزونطاسيون.
Outlook, client de courrier électronique. Outlook. voilà. هنا ندير باوربوينت، هنا اوتلوك، ونزيد اذا بغيت شي واحد اخر. كرينا لي زيليمون ديالنا وكاملين اجوتيناهم في الاري ليست. دابا عندي لا سورس دو دوني، دابا نقدر نكريي الادابتر ديالي، نعاود نعمل نيو باش يعاودو يبان لي. عندي الاولاني قلنا هو الكونتكست، الثاني لا سورس دو دوني، الثالث هذاك ليليمون اللي غادي نافيشي فيه، والرابع عندي الطابلو ديال لي سترينغ اللي فيه هادوك هذا لي كلي كيز اللي عملناهم في الماب، وموراها عندي طابلو ديال الانت فيه لي زايدي اللي كاينين في اللاي اوت. ديس لو كونتكست. ثاني لا سورس تون ليست، هي ال اس تي ديزولي. دونك قلنا ديس ال اس تي. ثالث ار بوين لاي اوت بوين اليمون سميتو اليمون 2. والرابع قلنا طابلو ديال لي سترينغ، نكري ان طابلو سترينغ ولا نكريه على برا وناجوتيه هنايا. نقدر كاريمون نكريو ونعمر الطابلو من هنا بويسك لي زيليمون عندي ستاتيك. نيو سترينغ شنو غيكون فيه؟ غيكون فيه لي كلي ديال هاد لي زيليمون اللي غادي ننزلهم في اللاي اوت. دونك انا شنو غياخذ لي من هاد الليست؟ غياخذ لي لو نون بوغ شاك اليمون من لا ليست، غياخذ لو نون و ديسكريبسيون ايماج. كنعطيه لا كلي وكيمشي يجيب لا فالور لو نون كيما مسمياهم تما ديسكريبسيون، كيما مسمياهم في الفاليو، وهنا سميتها ايماج. الثالث دونك هادي علاش مفروم، لانه هو غيهز لي فالور من عند هاد لي كلي هذا وفين غينزلهم في هاد اللاي اوت. ولكن في هاد اللاي اوت النون فين غيعملو؟ خصني نعطي فين غيعملو ديسكريبسيون فين كل واحد لايدي ديالو. نيو نيو انت طابلو ديال الانت. لو نون غيكتبوا لي في ار بوين اي دي في هاد ليليمون في لايدي اللي عنده ديال سميتها انا لوجيسيال واقيلا ار بوين اي دي. الثانيه سميتها ديسكريبسيون والثالثه ار بوين اي دي يمشي. الترتيب مهم، نقدر نقلبهم هنا نعمل ديسكريبسيون عاد لو نو عاد ليماج ولا غير شنو الاولاني هنا خصو غينزل في الاولاني هنايا، الثاني في الثاني، الثالث في الترتيب. راه كما عندي الترتيب هنايا راه خصني نرد بالي مع الترتيب اللي عندي في هاد لي زايدين. اذا قلبتهم هنا نقلبهم هنا، هو كينزل الاولاني لا فالور بوغ شاك اليمون كيجي ينزل لا فالور الاولانيه ديال اللون الاولانيه كينزلها في هاد تكست فيو، لا فالور الثانيه في هاد تكست فيو، لا فالور الثالثه في هاد ليماج فيو. داكوغ. دونك حنا نعملو التيست كرينا ادابتر. دابا هاد الادابتر خصنا نعطيوه هنايا، خصنا نعطيوه هنا ليست فيو ديالنا ليست تي سميتها ليست فيو بوين سيت ادابتر. فوالا هذاك ادابتر. نعملو التيست ونشوفو ليكزيكسيون. وناتوندون يتحل ليمولاتور غنشوف شكون اللي حاضر. نعاود نيكزيكوتي. فوالا هما طلعوا لي دوني ياك، هما هادوك. دونك نتوما غادي تعملوا
هادي في واحد غتكريو اكتيفيتي نتوما تسميوها مثلا منيو اكتيفيتي، غادي تعملوا فيها بحال اللي عملت انا هنا. غير مثلا هنايا غتاخدوا دي زيكون من الانترنت، دي زيكون يكون عندي جروب ياك، يكون مكتوب جروب ولتحت، ولكن هذه تكون لاطاي ديالها كبيره ماشي ديسكريبسيون. من تحت منه مثلا شنو عندنا في الجروب؟ عندنا اجو افيشاج اي ريشيرش مثلا اون ديسكريبسيون ياك. موديول حتى هي في افيكتاسيون افيكتي ان موديول ا ان جروب. تكون عندنا هنا جروب موديول قلنا افيكتاسيون اكوي فوالا. والثالثه تكون ديكونيكتي. ديكونيكتي تكليكي فيها ديكونيكتا، يعني اون فوا هاد الانترفاس غترجع تحل اون فوا تدخل لديك الباج الكونيكسيون وتكونيكتا تبدا تبان لكم هذاك الانترفاس. دابا اذا بغينا نعملو التيست تسناو واخا عملت سونطغي ما غاديش تبان حيت شوفوا واش تقدر تبان سونطغي. خصني نعمل لها خصني نعمل لها لورينتاسيون فيرتيكال باش تسونطرالي دون مانيير لا اوريزونتال. شوف ليكزامبل فوالا هي تسونطرات. المهم هي ما جاتش مزيانه سونطري، ولكن المهم اذا بغينا نسونطريوها هكا اذا كان اموني نقدر نعمل لها وراب كونتنت ونسونطريها كامله، حتى في الويدات نعطيها وراب كونتنت ونسونطريها كامله. دابا اذا بغينا مثلا هادوك لي موديول اللي عندي نافيشيهم في اون ليست فيو بهاد الطريقه بسيمبل ادابتر. هاد لا ليست هادي اللي عملنا يتافيش لي فيها لي موديول اللي عندي. موديول شنو عنده نيم و لو نو ولا ماس، نيميرو دو موديول لي بلي ولا ماس اور. غادي نكوبي هاد ليليمون كولي هنايا نسمي اليمون 3 باغ اكزومبل فوالا. بغينا نزيدو نخليو شي ايكون هنا تكون ايكون فيكس، نقدر نعمل واحد الايكون اللي هي فيكس حيت ما عندناش شي في كلاس موديل ما عندناش شي ايماج. دراوابل اخذ منها شي لوغو شي عندي شي ايكون ما عرفت. المهم شي ايكون لي زيكون اللي كاين هنايا ما نكتب حتى شي ايكون. بلوكا هنا كاين خد غير اكزامبل. المهم
اي ايكون غير باش بغيت نخلي هاد ليماج فيو صافي هنا. دونك تكست فيو خصني تكست فيو واحد اخر نكتب فيه. يكون عندي قلنا نيميرو دو الموديول، لا ماس اورير، ديسكريبسيون نيميرو دو الموديول، ديسكريبسيون. غادي نعمل الماس اورير يبان لي باغ اكزومبل نيميرو ديسكريبسيون ماس اورير تبان حدا ديسكريبسيون، لا تحت من ديسكريبسيون تبان لي لا ماس اورير. هنا نيم، هنا ديسكريبسيون، خليها ديسكريبسيون، لا ليبلي وهنا ماس اورير. مي هادي غادي نقص لها نخليها نبدلها لا كولور. هذا غادي نعطيه هاد لاطاي، غادي نعطيها لهذا باش نيميرو يكون عنده اون طاي كبيره، ولا العكس نخليها في ديسكريبسيون في ليبلي. فوالا نشوفوا ليكزامبل. نكريي اذا بغيت في نفس لاكتيفيتي، في هاد لاكتيفيتي اللي عملت قبيله غنكومونتي الكود، كومونتي الكود هذا نعملو اون كومونتير. فوالا نعم قال لك اشرف انفيتي. السلام اوف صافي متبعين معايا. قلت الا بغيت دابا غير باش نوريكم كيفاش نعمر هذاك الليست فيو بسيمبل ادابتر، ولكن حتى هي دون مانيير ديناميك. ماشي فحال اللي كتبت دابا لي دوني اون كلير. دابا لي دوني عندي في لا ليست ديال لي موديول، غادي نقراهم لا ليست الموديول وغنعمرهم في هذيك الاراي ليست ديال الهاش ماب. كنديكلاريها، نحاول نديكلاريها على برا. فوالا نعمل اون ميثود كيفاش غادي نعمر دابا هاد لا ليست ابارتير من لي موديول اللي عندي في الليست ديال لي موديول اللي كاينه في جيستيون موديول. شنو خصني نعمل؟ بوكل علاش على لي موديول اللي كاين جيستيون موديول بوين جيت ليست موديول. غنعمل بوكل على هاد لي موديول. بوغ شاك موديول خصني ناجوتيه في الاخر في هاد لا ليست، لان لا ليست ديال لي موديول، ولكن خصني نكريي بوغ شاك موديول خصني نكريي هاد الهاش ماب. هاش ماب انتيغرال نقدر نديكلاريها على برا. بوغ شاك موديول نعمل لا نيو. بوغ شاك موديول غتانستونسيا بوغ شاك اليمون غيتانستونسيا هاش ماب جديد، وغنبقى ناجوتي فيه بوان بوت نعطيه لا كلي. مثلا عندي الموديول عنده النيم، لا كلي نيم شنو لا فالور ديالها هي ام. الموديول الاولاني بوان جيت نيم ديالو. الثاني نعطيه مثلا ليبلي، لا فالور ديالها هي ليبلي ديال ديك الموديول. دابا لا بوكل ملي يدخل اول مره هي ديال الموديول الاولاني. ماب بوان بوت ماس اورير ام بوان جيت ماس اورير. كريا لوبجي ديال الماب خصو اجوتي، خصني نكاستي هادي فاليو سترين بوان فاليو اوف. خصني ناجوتي لا ليست بوان اد هذاك الماب.
ملي غيدوز الموديول الثاني عاوتاني غيكري اوبجي هاشماب بنفس لي كلي مسميه بنفس الاسم، مي غيتبدلوا لهم لي فالور لان دابا لي فالور ديال الموديول الثاني اجوتيه في لا ليست انسي دو سويت حتى غيكمل لي هذيك الليست ديال اراي ليست ديال الهاشماب. وغنجي هنا غادي نكري هاد سيمبل ادابتر ها نعطيه 10. دابا لا ليست هي نفسها عمرتها بلي دوني وحدين اخرين اليمون 3. هنا كيفاش سميت لي كلي سميتهم نو فوالا لي كلي هنا كيفاش سميتهم نو لي بلي هنايا الثالثه ام اش. وهادي كيفاش سميت لي زايدي ديال لي فيو اللي عندي في اليمون 3. دونك عندي الاولاني لو نون بغيت نعطيه لا سميتو نيم بغيت نعطيه نيم، الثاني لي بلي، الثالث ام اش نيم ماشي نو سميتو نيم فوالا نيم لي بلي r.id.num r.id.liblé r.id.mh اماس اوردر. ليست فيو غادي نعطيها هذاك لادابتر من التيست. غير دابا ما خصنيش نديماري منها ياك خصني نديماري من اجوتي موديول من الكونيكسيون ولا من اجوتي موديول. وي غنديماري ديريكتومون بويسك هادي عملناها كومونتير مره اخرى. ديماري من اجوتي موديول. غنزيد لا لاكسي هنايا في شي ايكون غير باش غير من هادي مثلا من لاكسي ناين تيست سيمبل ادابتر اكتيفيتي فوالا كونترول اكس كونترول في خصني نشد الباليز د لاكتيفيتي فوالا. علاش ما طلع لي حتى واحد؟ حيت ما عيطتش الميثود. هاد الميثود اللي عملتها كتجيب لي دوني كتعمرهم في لا ليست خصني نعيط لها في الاول هنايا جيت موديول. علاش طلعت لي خاويه؟ فوالا دونك ها هما بانو لي دوني كل اليمون ها هو لي دوني ديالو. كده نقدر نتحكم نجيب مثلا هذا نجيبو هنايا نجيب شي ايكون كبيره شي معوطه نزول ليكون عندي لو شوا. نقدر مثلا كل موديول نعطيه واحد ليماج داكوغ. كاين شي سؤال على هاد سيمبل ادابتر واش واضح؟ فريمون سامبل يعني حتى اذا بغيت نستخدمو بور كري اون ليست فيو بيرسوناليزي سي سامبل بلو سامبل على لا ميثود اللي غنشوفو من بعد. ولكن لا ميثود اللي غنشوفو من بعد عاوتاني فيها بليزيور
تروك لي هما زايدين بلو ديفلوبي على هادي، مي هادي بلو سامبل او نيفو ديال الرياليزاسيون ديالها. شكون عنده شي سؤال قبل ما نكمل حاجه اخرى؟ شكون عنده سؤال؟ دونك دابا غنعملو التيست ديال ملي كليكي في واحد الموديول، سواء غنعملوها هنا ولا غنعملوها في لاكتيفيتي اللي عملنا اخرى اللي كتافيشي لا ليست ديال لي موديول اولا في هادي. ملي كليكي في واحد الموديول يديني الاكتيفيتي ديال اجوتي موديول وطلعوا لي دوني باينين، يبانوا لي دوني. اون فوا كليكي في شي واحد هنا يافيشي لي هادي بديك لي دوني هذاك ليليمون اللي كليكينا فيه. داكوغ. وهنا هاد البوطون خصو يرجع موديفي ماشي اجوتي. داكوغ. دونك سواء غنخدم في لاكتيفيتي هادي ولا في هذيك اللي عملنا مره اخرى. شنو بغيتو؟ بحال ياك، سواء في لاكتيفيتي اللي عملتها دابا كتافيشي لي موديول ولا في لاكتيفيتي اللي عملناها مره اخرى. شنو بغيتو؟ بحال داكوغ. دونك هنا ملي نكليكي في واحد ليليمون في ليست فيو بوان سيت ولا يتم كليك ليستر. فوالا ملي نكليكي في هذا خصو ياخد لي ديك ليليمون يدوزو لي اكتيفيتي اخرى. دونك نقدر ناخد غير ندوز غير لا بوزيسيون لان من البوزيسيون نقدر نعرف ليليمون، نقدر ندوز غير النيم، نقدر ندوز لوبجي كامل. انا جو بريفير دابا هنا ندوز غير البوزيسيون، حيت اذا دوزت البوزيسيون ما حتى شي نعمل اذا دوزت النيميرو ديال الموديل غنحتاج في لاكتيفيتي اخرى نقرا النيميرو ونغوشيرشي عليه، نعيط نغوشيرشي. مي اذا دوزت لا بوزيسيون راه نقدر ناكسيديرو بلا ما نعمل غوشيرش. نعمل انتنت كتساوي نيو انتنت ديالاش ديال هذيك التيست ديس ماشي ديس، خصني get application context ولا get space context، ولا نقدر نعمل اسم د لا كلاس ديالي بوين ديس حتى هي كوريكت. ولا كلاس اللي غادي تسحل هي موديول اكتيفيتي بوين كلاس. هذه قلنا غادي ندوز لا لا بوزيسيون ولا اسمها اي دي موديول ولا بوزيسيون فوالا. غادي نعطيها هذيك لا بوزيشن هذه اللي كاينه في البارامترات. هذه كطينا بوزيسيون ديال ليليمون، وانا لا بوزيسيون ديال ليليمون في ليست فيو هي لا بوزيسيون ديالو في لا ليست. وهنا نعمل ستارت اكتيفيتي ديال انتنت ونرجع من هذا الموديول. فوالا نتوما موديول كان عندكم فيها في اجوتي، واش كدوزوا ولا شي حاجه في ليكزومبل مره اخرى في اجوتي كيدوز لا والو؟ لا داكوغ. دونك غادي نعمل تيست بهذا هو اللي قلت لكم البارح. اذا كان ديفيرون ديال امبتي يعني كاين شي حاجه دازت من هاد لاكتيفيتي get extra point is empty اذا قال فولس، هنا غنعرف راسي بان دوزت لاكتيفيتي من ديك ليست فيو. اذا كانت امبتي يعني دوزنا لاكتيفيتي عادي من لا كلاس الاولانيه من بلوتو من لاكتيفيتي الاولانيه، يعني غتفتح لي اجوتي. دابا اذا كانت ديفيرون از امبتي هنا عندنا خصنا اون موديفيكاسيون، يعني تحلت بور موديفي لي دوني، يعني هذاك البوطون ديال اجوتي خصو يرجع موديفي. هذا البوطون خصني نعطيه لايدي. فوالا ديجا عنده لايدي بتي ان اجوتي لايدي ديالو ديكلاري بوطون. voilà le bouton, voilà le bouton est égal find view by id. Voilà. هذاك البوطون بوان set text غياخد modifie.
خصني يبان لي مكتوب في هذا يطلع لي مكتوب النيميرو ديك الموديول، وفي هذا لي بلي ديالو، في لوطخ لا ماس اوغ ديالو. دونك خصني اكسيدي لهذاك الموديول. موديول ام شكون هو الموديول اللي كاين في لا ليست ديال لي موديول اللي كاين في لا بوزيسيون بوزيشن. هاد البوزيسيون هي اللي خصني نجيبها من هاد جيت انتنت. انت بوزيسيون فوالا هي جيت انتنت بوان جيت اكسترا ولا جيت انت اكسترا. هنا ما غاديش نستعمل هادو حيتاش عندهم دو بارامتر. دونك نعمل جيت اكسترا بوان جيت انت بوزيسيون انت سميتها بوزيسيون. وهنا غادي نعطيها دونك غنحط خصني هاد الموديول. اذا بغيت نتاكد بان لي دوني هما هادوك نقدر نعمل تيست نقول له ديفيرون دو نول، و فريمون غيكون ديفيرون دو نول. التيست غير زايد. دابا خصني نمشي للتكست ديال النوم هذا نكتب فيه نيميرو ديال ديك الموديول. تكست ايغال string point value of module point get num. عملتو اصلا string يعني بلاش هاد string point value of txt liblet point set text m point get liblet txt ديال ماس اورير هي ام بوان جيت ماس اورير. وهنا غادي نكاستي ان سترينغ حيت ماس اورير هنا فلوت ولا دوبل. تيستيو عندي exception. شنو هي الاكسبسيون؟ هاد is empty عطا فيها الاكسبسيون حيتاش ما جبرش هاد جيت intent point get extra اصلا هي نول. دونك نقدروا نزيدو ان تيست نقولوا اذا كانت ديفيرون دو شوفوا اذا كان ديفيرون دو نول شوفوا التست. دونك طلعت دابا دونك غنتيستي باف ديفيرون دو نول لان باش يعيط الميثود في واحد لا كلاس خصو يكون ديك لوبجي من لا كلاس اصلا كاين. دابا هنا جيت اكسترا هذاك لوبجي البندل ما كاينش هو نول يعني ما قدرش ياكسيدي ديك لا ميثود فيه. واش انا شديتها شدت ما عرفتش علاش شدت الانترفاس. كنت كنسيدي نطلعوا هاد الجوج ماشي مشكل نرجع نزيد شي وحده اخرى ام 03
دونك هنا عندي هادي تحلت ياك، الا كليكيت في دو ها هو رجع افيشالي دو. غنجي هنا غنكليكي في الاولاني فوالا ها هو عطاني لو بروميي. داكوغ هنا هو عطاني التروازيام. دابا حنا عاملين هي نفس لاكتيفيتي. دابا من هنا كندوز لليست. مي حنا في ليكزامبل ديال التيب اللي عطيها لكم اللي كتحل ولا قلت لكم خصها تكون كتحل الاولانيه هي هذه اللي كتافيشي لي دوني. وعندنا باش ندخل اجوتي كنكليكي في زائد كتدخل عادي ما كدوزش هنا كيت انت كتك اجوتي، وباش تبغي تموديفي كتكيف واحد فيهم وكتدخل تموديفي. وهنا هي تكتبت موديفي.